بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. من قناة يوميات مزارع في الفرافرة بنحييكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا احنا واقفين وسط 20 فدان بالصلاة على النبي، مزروع منهم 8 فدان. كام؟ 15. مزروع منهم 15 فدان ذرة. الأرض على بير أعماق، 1200. طاقة شمسية وديزل. 2 ديزل. وعليها 2 ديزل؟ عليها 2 ديزل. طيب عليها 2 ديزل و2 مكنة ري على بركتين. و2 مكنة ري على بركتين. وايه تاني؟ ومتقننة وقاعد لها آخر قسط. والأرض تقنين وقاعد لها آخر قسط. تمام؟ وبتصرف كيماوي. ده الفيديو ده مخصوص علشان الناس اللي تقعد بتقول احنا عايزين أرض تقنين وعايزين أرض قديمة وأرض ليها ورق وأرض زرعة. ادي الشغل اهو قدامكم اهو، أرض قديمة وبتصرف كيماوي. تمام؟ وخط مواسير 8 بوصة رئيس وفرع. يعني الفروع المواسير كلها 8 بوصة، حتى اللي داخل منها 8 بوصة. 8 بوصة وعلى مولدين عليها ديزل. محابس. صح؟ صح؟ والبير على مولدين ديزل. يعني مش مراوي، لا محابس. بتروي بمحابس اهو. الدنيا قدامكم اهي، بتروي بمحابس عشان الناس اللي بتدور على العروض الممتازة اللي زي دي. تمام؟ مبني فيها بركتين، محفور فيها بركتين بمكانتين. حصان واحدة صغيرة. واحد 10 حصان والتانية صغيرة. الدنيا قدامكم اهي على أرض الواقع اهو. الأرض معمول لها شبكة صرف برضه. والأرض ليها شبكة صرف. ادي المصارف اهي. ادي المصرف اهو يمين ومصرف شمال، وبيبقى فيه برضو مصارف في النص هنا موجودة هناك اهي. لو جينا نصور اهي، صلوا على النبي عشان الزرع ده يبقى كويس ويزيد بإذن الله. وقولوا ما شاء الله. وانسى الاعطال، يعني البير عليها مكانتين ديزل، لو عطلت واحدة بتشغل اهو الثانية. مصارف ما بين كل قطعة وقطعة. والبير على 1200 متر. البير الأعماق لا 800 ولا 700 ولا الكلام ده، 1200 متر عمق. حفراء الدولة، مش ده اللي بتبقى بتحفره الدولة؟ حفراء الدولة. باقي قسط أخير بس هو اللي هيدفع للدولة، والقسط ده كلام فاضي، مش كتير يعني. تمام؟ وبيصرف لها كيماوي، يعني الأرض دي بيصرف لها كيماوي. وزي ما قلنا الناس اللي بتكلمني على الواتس من بره مصر ومن جوه مصر يقولوا احنا عايزين ارض قديمه. ادي ظهرت اهي ارض قديمه قدامنا بالصلاه على النبي. بتصرف زي حالي 160 170 شكاره كيماوي كل سنه، صيفي وشتوي. 160 او 170 شكاره كيماوي صيفي او شتوي. صيفي وشتاء. صيف وشتاء اهو قدامكم اهي، على حسب نوع الزرع اللي موجود برضو اهي يا جماعه. الفرصه لا تعوض، الفرصه لا تعوض. الناس اللي عايزه مساحات 20 فدان وجنب القريه ده احنا في قريه عين التنين كمان جنبينا، يعني جنب الخدمات اللي احنا عاملينها وجنب محطه الميه وجنب الجامع وجنب البقاله ام محمد اللي احنا كنا منزلين قبل كده الفيديو ليها، وجنب العيش اللي هي بتعمله. كل حاجه موجوده جنبيك، وجنب الخضار اللي هي بتجيبه عشان لو عاوز خضار. والقريه فيها محل مبيدات واسمده وكل حاجه. وفي محل مبيدات واسمده، وطبعا هتكون جنبي لو عاوز طبعا فيرمي ولا عاوز حاجه هتلاقيها موجوده عندي. الدنيا جنبك. واظن الناس بعد كده ملهاش حجه اللي بتيجي تقول لي انا عايزه ارض قديمه ومش ارض قديمه والكلام ده كله. ادي 20 فدان اهم مزروعين ذره بالصلاه على النبي، مزروعين ذره بالصلاه على النبي. وفي مسير برضه زيتون طارح وسير، يعني ما هو الشجر ده اللي انت محوط بيه حوالين الارض وسير كبير بتاع يعني 50 شجره ولا حاجه. صح؟ يدل ان الارض مزروعه من بدري يعني برضه. ما هي كل حاجه هتبان برضه، الفيديو مش هيبان كل حاجه، لان كل ما تيجي معاينه وتشوف على ارض الواقع الحاجه هتبان معاك. السعر احنا قلنا السعر كام؟ 250,000. يعني مقابل للتفاوض يا عم عادل. 250,000 جنيه الفدان. سعر الارض المقننه القديمه 250,000 جنيه الفدان.
يا بلاش. ساعة الكاش هتبقى ببلاش يعني. وساعة ما تكون فلوسك حاضرة برضه ممكن يكون في تفاوض. يعني صاحب القرش صياد زي ما بيقولوا. اهي قدامكم اهي، برضه ورق سليم الخضار قدامك اهو. وقاعد قسط واحد بتاع شهر 9 ده على تستلم العقد النهائي. يعني القسط الواحد بتاع شهر 9 ده تستلم فيه العقد النهائي. اخر قسط. ينفع نقول كام؟ ال 83,000 كله قسط. 83,000 القسط الاخراني اللي باقي. يعني انتوا شايفين اهو انه كلام يعني بسيط جدا، وتاخد العقد النهائي للارض. الارض جاهزه انها تخش ببير برضه تاني، يعني لو حد هيجي يشتري وعايز يخش في البير الجديد ده هيبقى على 120 فدان. يعني ممكن يخش على بير تاني جاهزين يشترك يعني. فيه. يعني لو عايز يجي يخش على طول بيعملوا بير اعماق تاني يعني. بير اعماق تاني. طيب اهي معلومه جديده اهي، بيعملوا بير اعماق تاني. ممكن عشان تبقى ارضك كده على بيرين اعماق، مش بير واحد، ممكن تشترك فيه فيما بعد ما تشتري الارض. اظن كده يا جماعه محدش له حجه، محدش له حجه. واتمنى لكم يوم جميل سعيد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.